شعيرة الأسد. حاولت أبحث في الشعائر الهندوسية أو الشعائر البوذية أو الشعائر اليهودية أو النصرانية، فلم أجد أحد يفعل هذه الشعيرة، شعيرة الأسد. وهي يزعم الشيعة أنه حينما استشهد الحسين رضي الله عنه في كربلاء أتى أسد وأخذ يطوف حول جسد الحسين رضي الله عنه ويلطم ويأخذ التراب كما سنرى الآن. يعني الأسد أخذ وضعية اللبؤة، بدلا من أن يدافع عن الحسين حتى اللبؤة كانت ستدافع، بل يزعمون أن هذا الأسد أخذ يلطم ويأخذ التراب ويحدف هذا التراب أو يقذف بهذا التراب على رأسه حزنا على الحسين. وبعد اللطم والبكاء من الأسد ورمي التراب على رأسه حزنا على الحسين كما رأينا الآن، دخل الأسد إلى الحسينية وإذا به يرقص وكأنه ينتظر لبؤة في الحسينية للمتعة. والله لا أدري أين عقلاء الشيعة من هذه الشعائر المضحكة الوثنية. شفافهم الشقيقة عبارة الزمن شائلات عباية الشقيقة والمثل شو شعائر حسينية أم وساوس شيطانية؟